يخون خليله. اليوم عمي نور، ويلقاه من بعد المودة juste sono بركة وكا. وينكر عيشا ما عملش تنشيط، قد sono برك خاطر عندهم ويظهر في سرا المدرسة كان الخاصة بالأمس هذيا قد خفى. سلام برنامج على طويل شوية. الدنيا إذا لم يكن على هذيك، لي صديقا صدوق صادق قلنا التنشيط الوعد خليه. منصفا. اما بالحق ما نجمش، ما نجمش نقعد ما نشطش. يعطيك الصحة، bravo bravo سيد شرف، يعطيك الصحة أي. ناكل في روحي ما قبليك حسن، نحب نشد ميكرو، نحب نشد ميكرو. خليهم يسال شيء، مازالوا عندهم شنو أنشودة مسرحية وقرآن وأنشودة ختامية فقط. حصيلو اليوم تحرمت اليوم من الميكرو أنا. الأولاد يعرفوا رواحهم، جماعة الإلقاء اللي مازال ما عملش إلقاء شكون؟ ها أنا قعدت حصيلو اليوم من غير ميكرو. شكون آخر ما عملش إلقاء؟ شو اسمه؟ الصبرة وين؟ عملت عديت. نحب ننشط. آدم نحب نشد ميكرو. آدم يلا. حصيلو دودة دودة. يلا آدم. ميكرو الحاج، تعرف يلا. باللي صغير، عمري 12 13 سنة، حصيلو من عام 96 97 98، إيه. عندي ذكريات مع الميكرو، ذكريات كبيرة برشا. ولا الروضات بديناهم وقتها 2005 2004، وقت قماش حبالات اخر عام كان شوية هكايا juste يعني الفقرات بركة، ما التنشيط ما فماش. بعد بدينا في التنشيط. OK.